إدال عم تقيس بدلة العرس، طلعت بتجنن، يا ريت فيك تشوفيها. سلمي لي عليها. ليكي إدال بتسلم عليكي. عيونها عم تضحك الملعونة. كيف أمك؟ أمي منيحة كتير، طلعت مرضاني المرض اللي قلتي عليه. والله إذا بموت ما حدا بيصدقني. في شي بيلزمكن للعرس بما إنه نحن جايين؟ لا بنتي، كل شي موجود، مو ناقصنا غير انت والولاد. ليكي إذا بدكن شي حاكوني، ماشي؟ سلمي عليها. أمي بتسلم عليكي. وانت كمان سلمي لي عليها. أكيد بيوصل، إن شاء الله عن قريب بنشوفك. الله معك بنتي. يا قلبي انت روحي مثل فلقة القمر بتجنني. كأني شميت ريحة جاتو. محمود لبرا بسرعة. شوفي محمود لبرا، اعطيني قطعة جاتو بطلع. هي بتجيب النحس ابني. مين النحس؟ انا؟ انت ما دخلك، بس اطلع لبرا. يلا محمود يلا. صار نحس؟ خلص محمود، العمى شو مخك سميك. العروس ما بتنشاف بالبدلة قبل العرس، فهمت؟ يلا يلا. قولي هالحكي لصاري سيد مو لالي. ليلى خديه على المطبخ، روحي اعطيه قطعة جاتو وسكري له تمه. يلا. أمرك يا خانم، تعال معي يلا. شايفين ما بينشبع من اسطنبول، جاي عبالي ضل هون عطول. اوعي خالتي تفهمي غلط. ماما، خاتم اللي اشتريتيه لإيدال بجنن. إن شاء الله يعجبها. يي شوفي، لازم ناخذ له شيء لحقي. شفتي الطوق اللي هداني اياه بعيد ميلادي؟ هداك الطوق وسوالك حفلة ووصلك على المطار، وبده ياخذني على المباراة، صار المفضل عندي، لا حدا يحكي عليه. ما حدا حكى عليه اصلا. ماما انت منتبهة؟ عمو حقي ما بيوفر فرصة ليتقرب منك. قديش زلمة منيح. عن جد زلمة منيح، الله يحفظه. مع انه خفنا منه كثير. شوفي هذا محل فضيات، بلكي بنلاقي شيء لحقي. يلا. تعالوا ناكل همبرجر. ايه اكلت ونحن فايتين. بناكل بالفوتة وبناكل بالطلعة. بدي اخلص الهمبرجر، لازم اعبي الخزان الاحتياطي. يمكن الله كان لازم يخلقك جمال. يا الله قديش مهضومة. يلا تعال. Gurbetiye.